إخواني أخواتي، السلام عليكم. المنتخب الوطني المغربي لكرة القدم داخل القاعة ينهزم أمام المنتخب الإيراني ب5-0. المنتخب المغربي بعد الهيمنة الإفريقية والعربية جاء إلى البطولة الإسلامية وخسرنا ب5-0. أشنو كيعني هادشي؟ واش حنا ماشي اشنو كيعني هادشي؟ علاش نخسروا ب5 مع ايران؟ علاش المدرب ديال المنتخب الوطني المغربي السيد دكيك غيرخص اللاعب ديالو يمشي يلعب في البطولة ديال الكينكس ليغ؟ لامين يامال مشى لعب في البطولة ديال الكينكس ليغ، راه واش شتيه الفضيحة اللي طرات ليه، تخاصم مع صاحبته ورجع للمستوى ديالو. السيد دكيك باش تسمح اللاعب ديال المنتخب الوطني المغربي يمشي يلعب في هذه البطولة ديال الكينكس ليغ، يقدر يتهرس، يقدر يمشي ليه الايقاع، يقدر ما يكونش منضبط، ولكن باش تسمح ليه باش تعطيه الترخيص باش يلعب في هذه البطولة، اسمح لي النتائج احنا كنحصدوا فيها. ها هو المنتخب المغربي خسر ب5-0 مع ايران. انا بعدا بواحد شي 6 ولا 10 سنين هذه ما سمعت المنتخب الوطني المغربي داخل القاعة انهزم في شي نهائي. زيرو معنا الدراري، المغرب هذا الله يديكم الصح.